أسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل القابض الباسط الخافض الرافع
القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العليم الكبير الحفيظ المطيع اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العليم الكبير الحفيظ المطيع اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العليم الكبير الحفيظ المطيع اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العليم الكبير الحفيظ المطيع اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العليم الكبير الحفيظ المطيع اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العليم الكبير الحفيظ المطيع اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العليم الكبير الحفيظ المطيع اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العليم الكبير الحفيظ المطيع اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العليم الكبير الحفيظ المطيع اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العليم الكبير الحفيظ المطيع